هلو، شلونكم؟ اليوم سويت لكم كيكة الطاوة. أنا أحب هذا النوع من الكيك كلش، قد ما سهل وسريع والطعم يجنن. فبالبداية 2 بيض أو بيضة واحدة براحتكم، فانيلا، ربع كوب شكر، كوب كامل من الطحين، ربع كوب من الكاكاو بودرة غير محلى، ظرف واحد بيكنج باودر، وخليت كوب كامل من الحليب، وخليت ربع كوب من الزيت. وراها أخلط هاي المكونات كلش زين لحد ما تتجانس المكونات. أعلق النار على نار كلش هادئة، ووراها راح اغطيها باي قبق عندكم، لان الطاوة هاي النوعية ما يجي وياها قبق، وانا طبعا مستخدمتها من ماركة ام باليوم. راح تشوفون انه بنهاية الفيديو ابد ما يلزق بيها الكيك، وكلش حلوة وتجنن وصحية، وبيها ضمان مدة سنة كاملة. راح اخلي لكم اسم ال page الوكيل اللي يوفر من عندها. اما بالنسبة للتزيين، اي نوع من الكاكاو، انا خليت كاكاو يكون مثل النوتيلا، خليت فستق وخليت فراولة. وعلينا وعليكم الف عافية. اي ملاحظة او استفسار اكتبوا لي بالتعليقات.